الجهاز الاشهر من الكونكتنج ديفايسز في الاتصال اللاسلكي هو الاكسس بوينت، وده الجهاز اللي بيوفر الاتصال اللاسلكي ما بين الاجهزه الطرفيه زي اللابتوب والموبايل فون، وما بين البنيه الاساسيه السلكيه الموجوده داخل المكان. الجهاز ده بيسمح بارسال واستقبال الاشارات الكهربائيه على الميديا الهوائيه او على الوسط الناقل الهوائي في شكل موجات كهرومغناطيسيه او الكترومagnetic. الاكسس بوينت من ناحيه بيتصل لاسلكيا من خلال الانتنه الموجوده فيه، ومن ناحيه بيتصل بالبنيه الاساسيه السلكيه الموجوده داخل المكان واللي بنسميها ايثرنت، وده بيكون من خلال كونكتور اسمه RJ45. الاكسس بوينت كل الاجهزه اللي عليه تعتبر وان كوليجن دومين، وللاسف الشديد الاكسس بوينت هو كمان بيسمح بالتصادمات، وبيصعب فيه تجنب التصادمات نتيجه ان كل الاشارات اللاسلكيه ماشيه في نفس الهواء. ولكن لحسن الحظ في تكنولوجي اسمها سيزما CA Carrier Sense Multiple Access Collision Avoidance عشان الاكسس بوينت يقدر يستخدمها في منع التصادمات بين الاشارات اللاسلكيه في الاجهزه الموصله عليه. بتعتمد ببساطه على ان الاجهزه اللي هتتناقل البيانات قبل ما تبعت البيانات بتبعت اشاره بتسمى RTS Request to Send، وده بيكون طلب ارسال، ولا تنقل اي اشاره الا لما توصلها اشاره بنسميها CTS او Clear to Send، او ان الوسط خالي للارسال. وفي هذه الحاله بيتم ارسال الداتا، وبيتم ارسال تاكيد ان الداتا وصلت للاكسس بوينت. الاكسس بوينت الواحده ممكن تحتمل اكتر من SSID. يعني ايه SSID؟ ده الاسم التكنيكال لاسم شبكه الواي فاي، ده اللي بيظهر لليوزر عشان يعمل كونكت عليها، وهو اختصار لكلمه سيرفيس سيت ايدنتيفاير. الاس اس اي دي بيتكون بحد اقصى من 32 الفا نيوميريك كاركترز. لو خليت الاس اس اي دي هيدن، ده بيكون نوع من انواع السكيورتي اللي بيعملها الاكسس بوينت، علشان المستخدم ساعتها بيكون محتاج يعرف معلومتين مش معلومه واحده. المعلومه الاولى هي الاس اس اي دي، المعلومه الثانيه هي الباسورد الخاصه بالاس اس اي دي. كمان الاكسس بوينت ممكن تديني امكانيه اني اعمل فلترنج للاجهزه اللي مسموح لها تستخدم الشبكه بتاعتي، وده عن طريق الماك ادرس او الاي بي ادرس اللي كونكتد بالاجهزه المتصله بالاكسس بوينت. كمان في امكانيه تشفير البيانات على الاكسس بوينت باستخدام طرق التشفير المختلفه زي WEP او WPA1 او WPA2، ودي بتستخدم انكريبشن الجوريثم زي AES، وده اللي يمكن حتى الآن لم يتم كسره بقوة ولم يتم اختراقه بقوة، وحتى الآن يمكن الاعتماد عليه في تأمين البيانات وتشفير البيانات على الأكسس بوينت. نراجع سوا اللي اتعلمناه عن الأكسس بوينت. الأكسس بوينت هي حلقة الوصل ما بين الانفراستراكشر السلكية وما بين الوايرلس اند ديفايسز، وكمان عرفنا ازاي بتستخدم تكنولوجي السيزما CA في منع التصادم ما بين الإشارات السلكية وما بين بعضها. الاكسس بوينت الواحده ممكن تحتمل اكتر من SSID، وممكن نسكيور الشبكه باننا نخلي الاس اس اي دي هيدن او بالفلترنج او بالانكريبشن.